السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم بقناة مات فاسيل. معكم الأستاذ وليد لتشوك. في هذا الفيديو غادي نحاولوا نخدموا ليكزيرسيس دابليكاسيون. هذا ليكزيرسيس تقريبا راه شبيه بليكزيرسيس اللي درت معكم قبل، غير كان قبل كانوا لي بلوس، هنايا رديت لي موان. داكوغ، طريقة هاد الخدمة باش نخدموا في البلوس ماشي بحال الموان. داكوغ، دونك فاش كيكون واحد لينيغاليتي ضربت في واحد لو نومبر نيجاتيف les deux membres de l'inégalité, donc le sens d'inégalité change. Par exemple, غادي ندير واحد l'exemple باش قبل ما ندخل في l'exercice نعرفكم بواحد l'exemple باش تعرفوا. مثلا الى مثلا عندي مثلا 3 supérieur à 1. D'accord, 3 supérieur à 1. دونك الا ضربت هاد لي دو ممبر، ها الممبر الاول ها الممبر الثاني، دونك الا ضربت لي دو ممبر في واحد لو في ميم نومبر نيجاتيف، باغ اكزومبل اون سوبوز كو k ايكال ا موان 1. دونك الا ضربت 3 غادي ندير واحد دغوات غراديي، باغ اكزومبل 0 موان 1، هي عندي 1 دونك 0 موان 2 موان 3. دونك عندي هنايا موان 1، ها موان 1، عندي موان 1 وعندي موان 3. دونك شكون اللي قريب للزيرو؟ واش موان 1 ولا موان 3؟ دونك موان 1 قريبه للزيرو، دونك موان 1 supérieur à موان 3، دونك موان 1 supérieur à موان 3. دونك هنايا لو شونج دينيغاليتي، دونك لو سونس دينيغاليتي شونج. داكوغ، دونك فاش كنضرب في الموان 1 ماشي بالضروري موان 1 ولكن في واحد لو نومبر نيجاتيف، غير شرط ان يكون لو نومبر اللي ضربته هنا خصو يكون هنايا. دونك الا ضربت هنايا في موان 1 حتى غادي نضرب في موان 1، ضربت هنايا في موان 2 حتى انا في موان 2، دونك خص يكونوا ميم نومبر. داكوغ، ويكون نيجاتيف. فاش كيكون نيجاتيف كيتشونجا لو سونس دينيغاليتي. داكوغ، هذه سي تري تري امبورطون، عقلوا عليها مزيان مزيان. ولا كان مثلا كا ايكالا باغ اكزومبل كا ايكالا 1، دونك لو سونس دينيغاليتي ne change pas. D'accord. ندوزو l'exercice. Donner un encadrement de x moins y. Donc pour x moins y, donc انا في l'encadrement ما كنخدمش بلا soustraction، ما كنخدمش بالديفيزي. دونك انا عندي في l'encadrement عندي غير بلس وعندي البرودوي، دونك هادو هما اللي كنخدم بهم. دونك الا شفتو شي اكسبرسيون فيها الموان خصكم تردوها بلس، ولا كانت شي اكسبرسيون فيها الديفيزي كتردوها برودوي. كيفاش ديفيزي كتردها برودوي؟ باغ اكزومبل الا كانت عندك ا سور بي كنكونكادري ا سور بي، دونك شنو كتساوي ا سور بي؟ هي ا فوا 1 سور بي، كتونكادري 1 سور بي وعاد كتضربها في الأ. ولكن خصهم يكونوا هاد لي دو انيغاليتي يكونوا بوزيتيف، يكونوا لي زيكستريميتي ديالو بوزيتيف، دونك لي مومبر ديالو بوزيتيف. داكوغ، دونك هنايا دونك باش اونكادري موان اكس موان ايكغيك خصني اونكادري اكس بلس موان ايكغيك. داكوغ، نردها بلس، رديتها بلس. داكوغ، دونك اول حاجه غادي اونكادري موان ايكغيك. باش اونكادري موان ايكغيك، دونك موان ايكغيك عندي هي entre 1 et 3. دونك الا ضربت في الموان غادي تشونجا لو سونس دينيغاليتي اللي درت معكم ليكزومبل في الاول. دونك الا درت موان اكس، دونك الا ضربت هنا في موان وضربت هنا في موان وضربت هنا في موان، دونك بحال اللي قلتي موان زان، موان اكس هي موان، دونك موان ايكغيك راه هي موان زان ايكغيك. دونك بحال اللي ضربت هنا في موان زان وغادي نضرب هنا في موان زان وغادي نضرب هنا في موان زان. دونك شنو غادي ندير؟ غادي تشونجا لو سونس دينيغاليتي. انا لو سونس دينيغاليتي ما كنشونجيش، كنخليه كما هو، ولكن كنقلب لومبلاسمون ديال لي مومبر. دونك غتولي عندي هنايا موان 3 وغتولي عندي هنايا باردون موان 1. داكوغ، موان 1 موان 1. داكوغ، انا اونكادريت دابا موان y. دابا غادي ندير لها لا سوم مع x. دونك x بلس موان y اونكادري اونتر، دونك x شحال هي x؟ هي x عندي في برومييرمون عندي 3، غادي ندير 3 بلس موان y ها هي عندي موان 3
ياك وعندي في الدوزيام مومبر الاكس عندي 8 بلس موان 1 داكوغ دونك هي اكس بلس ولا directement moins y directement moins y donc encadré entre donc 3 moins 3 c'est 0 8 plus moins 1 il y a 7 d'accord donc x moins y encadré entre 0 et 7 d'accord maintenant on va encadrer moins 3y moins 3y donc et هنا غادي changer le sens de l'inégalité de l'expression y ou de l'inégalité y donc y il y a entre 1 et 3 donc moins 3 fois y donc إلا ضربت هنا في moins 3 donc حتى l'extrémité ديالو غادي نضرب في moins 3 donc حتى هنا غادي ندير moins ولكن غادي تشونجا لو سونس دينيغاليتي علاش لان عندي كا nombre négatif donc غادي تشونجا لو سونس دينيغاليتي donc غادي نشونجي لومبلاسمون ديال لي مومبر donc غتولي عندي هنايا moins 3 fois 1 وهنايا moins 3 fois 3 d'accord donc moins 3 y encadré entre moins 3 fois 1 égale à moins 3 moins 3 fois 3 moins 9 d'accord on a encadré moins 3y غادي encadrer moins 2x donc la même chose d'accord la même chose donc moins 2x encadré entre عندي x encadré entre 3 et 8 donc فاش غادي نضرب هنايا في moins 2 donc حتى لي زيكستريميتي غادي نضرب في moins 2 وهنا غادي تشونجي علاش غادي نشونجي لومبلاسمون ديال لي مومبر علاش لان عندي moins 2 نيجاتيف دونك هنايا غادي تولي ليا moins 2 fois 8 وهنايا moins 2 fois 3 donc moins 2x encadré entre donc il y a moins 16 et moins 6 باش نبقاو نتاكدوا في الاخير شوفوا واش moins 3 شنو عندي هنا supérieur donc ça تكون moins 3 supérieur à moins 9 donc moins 3 nombre négatif donc راه supérieur à moins 9 la même chose pour moins 2x moins 6 est supérieur que moins 16 d'accord donc باش خصني نحل الطابلو باش encadrer 2x خصني نحتفظ بهادو donc باش encadrer moins 2x moins 3y هيا moins 2x راه encadré entre 6 moins 6 et moins 16 عندي moins 3y راه encadré entre moins 3 et moins 9 donc غادي شنو غادي ندير la somme donc غادي ندير la somme ديال moins 2x plus moins 3y donc encadré entre donc moins 2x هي عندي premièrement عندي moins 16 plus moins 9 d'accord deuxième membre moins 2x deuxième membre عندي moins 6 plus moins 3 d'accord moins 3 ديال moins 3y donc moins 2x moins 3y donc directement on dit le moins il y en a plus moins d'accord donc moins 6 moins 3 il y a moins 9 on dit moins 16 moins 9 il y a moins 25 d'accord l'exercice est très très simple عاودوا خدموه بوحدكم وعاودوا قراو الكور مزيان مازال غادي نزيدو دي زيكزارسيس في لونكادرومون باش نزيدو نضبطو هاد الكور مزيان كنتمنى تكونوا استفدتوا معنا في هذا الفيديو والى فيديو اخر ان شاء الله مع السلامه.